معكم محمد حسين، 22 سنة، من ولاية باتنا، خارج من مدرسة الفنون الجميلة مستغانم. خرجنا بالنهار الأول، خرجنا مع الشعب كما هما كما حنايا. الجمعة الثانية حبيت نخرج حاجة فنية، خرجنا لوحة كبيرة في ساحة البريد المركزي، بدينا الشعب يعبر فيها ويكتب بكل حرية. بدينا لهم la peinture و les marqueurs، كان اللي سينيا، كان اللي يكتب واش حب يكتب، l'essentiel عبروا واش كانوا حبوا. الفنانين سما في الحراك سما ولاو يحسوا بالفن تاعهم، ولاو يمدوا واش عندهم، سما يبداو يخرجوا واش عندهم. عاون الشعب، عاوننا بزاف سما باش نقدموا لقدام، باش نديروا اللي علينا، و surtout في ال période هذه مع الحراك.